هذا جبل الرمل اللي عم يسرقوه هلا، هي على مسافة بعيدة عم صورها، في تقريبا 500 متر، مش واضحة مزبوط.